طبيعة الحال حنا كنهضروا على الطول ديال الجسم، طول ديال الجسم. راه شحال من واحد هنا العقل ديالو ملصخ، راه تيفكر غير في ديك الوسخ ملصخ. حنا تنهضروا على الطول ديال القامة الجسم، حيت حنا دائما خصنا نبقاو نركزوا، نبقاو نحددوا الامور، لان عقل بنادم كله عقله فين كيديه. اش كاين؟ هانيه. هانيه الحمد لله. اسمك الله؟ نريمان. نريمان ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. وعلاش؟ مثل المكتب. ها؟ مازال مكتب. مازال مكتب. مازال. نريمان شحال في عمرك يا نريمان؟ 23 عام. نريمان 23 عام. فين ساكنة؟ ساكنة في مكناس. انت دابا في مكناس؟ لا، انا دابا مسافرة في المغرب. ساكنة في مكناس، ولكن دابا غير مسافرة زعما. كاينة دابا؟ في دبي. وريني دبي من الشرجم. من الشرجم. OK دابا مشكل. OK خليك هاكا ودورينا هاكا بلا ما تدوري الكاميرا، خليك هاكا، خليك هاكا ودوريها. شوفوا دبي شوية من الشرجم، بغيت نتفاجئ شوية، بغيت نتفاجئ. ما كاين ما غادي يبان، ما بان ليا والو، بان ليا الظلام. بلاتي من غير الا نصبر عليا ونطلع للفوق. انا نصبر عليك، نصبر عليك صافي. ولكن المشكلة هو بغيت عاد نشوف دبي. انت يا واش في دبي؟ دبي دبي دبي. كي دايرة الدنيا تما؟ زوينة، غير هو ساكنين حنايا في واحد البلاصة زعما بعيدة، بعيدة شوية. صافي صافي عاريحي صافي، ما باينة دابا انت ساكنة بعيد، ماشي ما كيبانش لكم داك برج خليفة وداك. لا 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 ماشي تما. وشحال بعيد عليكم؟ نقول شي 35 دقيقة. بعيدة. كتمشيو في الطوموبيل ولا في ال train؟ ضروري لا في الطوموبيل. تما تبارك الله الكاطكاطات موجودين. كاتكاطات والمكيف. يا سلام. واخا ناريمان 23 عام ما عمرك ما تزوجتي، فين انت في المغرب؟ منين؟ مكناس. مكناسيه. تحية الناس مكناس. مكناس. و انت ما عندك حتى شي بليه، ما تشيشي ما تكمي ما تشربي ما ديري حتى حاجة. لا لا حتى حاجة، ما حتى حاجة. zéro بليه. zéro. واخا. وكي دايرة مع الصلاة شوية، تصلي شوية ولا والو؟ الحمد لله كنصلي الحمد لله. وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تبارك الله؟ بينه وبين تقريبا بين 28 حتى 38. ها انت تقدري تجلسي فاش شفتك من قبيلة انت واقفة. حيت مسخرة وجلسي جلسي وحطي التليفون وهضري. ما يمكنليش ما يمكنليش. علاش؟ صافي. من 28 حتى 38. ايوا من 28 عام حتى 38 عام. وكي بغيتي هذا الراجل؟ صراحة ما عنديش شي مواصفات معينة. كيفاش يعني؟ ضروري مواصفات كاينين، ما تقوليش ما كاينينش. اي امراة عندها واحد المواصفات مهمة في الراجل، ما تبقاوش تكذبوا في الاخر ملي كيطلع الراجل كتبقاو تشوفوا فيه وتشوف فيه. انا دابا قولي لي، ما تبقاش تقولي شي هضره ما كايناش. المهم يكون ولد الناس، يكون خدام بشي ولد الناس، خليوه في الطريق. ولد الناس خليوه. ولد الناس راه متكي كاع في دارهم وحتى حد ما بغاة. خليوني يجيو نيشان. OK. المهم يكون خدام شي خدمة زوينة ويكون حالته المادية مزيانه. الحالة المادية مزيان. اي هذه هي اللي بغيت نسمع. الحالة المادية مزيان، ما حقك ما حقك. انت راه ملي غتزوجي براجل على شنو؟ راه كاين اللي كانت بخير وعلى خير ملي تزوجات ولات عايشه لتحت. لا، الانسان بغى يزيد لقدام ماشي غير الله، من حقك. هي زيدي. صراحة يكون ما تيكمي، ما تيدير حتى شي حاجة. ما عنده حتى بليه. اييه. وانت عندك مشكل يعني في اللون، يعني سمار ولا ابيض ولا كحل، ماشي مشكل. كنهضر معاك جاوبيني عادي، راه كل مرة واش باغا. كاين اللي بغاتو كحل، كاين اللي بغاتو سمر، كاين اللي بغاتو بلق، كاين اللي بغاتو روبيو. بصح ما بغيتش نكون عنصرية زعما ولا هذا، ولكن شوفي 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 شوفي، هذيك اللي بغاتو كحل سوقك فيها، هذيك اللي بغاتو بيض سوقك فيها، هذيك اللي بغاتو بين وبين سوقك فيها، كله اختياره. واش انا عباد الله بغيت نمشي ناكل les glaces، انا غنمشي ناكل les glaces. انا ما بغيتش ال fraise، بغيت ناكل pistache. سوق فيا شي واحد يقول لي انت عنصري ما كليتيش ال fraise، لا، ولا واش من حقه ياكل. وانت هذا كذلك الاختيار، كان حقي نختار اللي بغيت. واش حقي شي واحد يتحاسب معايا؟ لا، هذا ماشي عنصرية هذه. الله خلق الدنيا، كاين الطبيعة، كاين الاشجار، كاين الانهار، كاين اللي عزيز عليه البحر ما عزيزش عليه الواد. هذه عنصرية. الاختيارات لا تناقش، الاذواق لا تناقش. كذلك المراة من حقها تختار. علاش حنا كنحشموا في هذه الامور اللي هي عادية ما خصناش نحشموا فيها؟ ما بغيتوش كحل بغيتو بيض، ما بغيتوش بيض بغيتو كحل. سوق دبر راسك، هذيك حياتك، هذيك انت اللي غتختاري. واش انت غادي ديري الخاطر للناس وغتخلي خاطرك انت؟ هذه لا يعقل. ونفرضوا مثلا انت كذبتي علينا قلتي ما عندناش مشكل، طلع واحد الانسان ما كضحك. يا ربي. ها؟ عادي زعما، عادي. ما فهمتش عادي، ما قلتي والو. عادي راه غنبدا نتعصب. عادي بحالك. انت اش من لون شاده؟ ما عرفتش من لون. مثلا ما عرفت. اللون عندك خزي ولا بيج ولا موف، ما عرفتش من لون شاده. حنطي حنطي. ها؟ حنطي حنطي؟ حنطي؟ الله سمعت هاد اللون حنطي، منين جاي هاد اللون؟ حنطي زعما بيضا ما سمرا، فهمتي؟ حنطي، واحد التحنيطه هادي، والله الا تحنيطه معاك. حنطي واخ، يعني تا هو خصو يكون حنطي باش يتحنط. حنطي واخا، وصافي هادو هما المواصفات. يعني ما عنديش مواصفات معينة، هادشي اللي كاين عادي. واخا معنا الاخت نريمان 23 عام، ما عمرها ما تزوجات، هي بنت مكناس، دابا راه هي عطله تبارك الله عليها، الله يسر ليها والله يبارك ليها، ما عندها حتى شي بلي الحمد لله، كتصلي الحمد لله، اللهم لك الحمد وزيد وبارك وانعم. وبغات شي ولد الناس من 28 عام ل 38 عام، يكون تا هو لونه حنطي، يكون حنطي، ويكون انتيا طويلة ولا قصيرة في القامة ديالك؟ متر 65. متر 65، يعني هو لا كان متر 50 مزيانه؟ يعني خصو يكون طول منك عادي. هاكاك واخا وصافي، واخا يكون متر 70 الفوق. اييه متر 70 الفوق. اييه. طبيعة الحال حنا كنهضروا على الطول ديال الجسم، طول ديال الجسم. راه شحال من واحد هنا العقل ديالو ممسخ، راه تيفكر غير في داك الوسخ ممسخ. حنا تنهضروا على الطول ديال القامة الجسم، حيت حنا دائما خصنا نبقاو نركزوا، نبقاو نحددوا الامور، لان عقل بنادم كله عقله فين كيديه. اش كيقول هذا؟ اش هو كيقول؟ فهمتي؟ يعني كنحدد الامور باش حنطي حنطي. واخا اللي حنطي يقول لي انا حنطي. حنا غناخذوا شي انسان مهتم بهاد السيدة يكون في عمره من 28 عام ل 38 عام، اللي حنطي يقول لي انا حنطي.